بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم إخوان أخوات متابعي قناة ومدونة تقنية نت في درس جديد حول كيفية الوصول إلى الملفات الفاسدة في نظام تشغيل ويندوز 10 وإصلاحها. أولا، وقبل التطرق إلى حل المشكل، يجب معرفة ما هو السبب الذي يؤدي إلى هذا الخطأ. من الأخطاء الشائعة وهي: يمكن تلف جزء من القرص حيث يتم تخزين هذا الملف أو المجلد. أما الخطأ أو السبب الثاني، يمكن جزء من القرص حيث يتم وضع الملفات أو المجلدات تقع به انقطاعات، أو وجود فيروسات أو برامج ضارة لا تسمح لنظام التشغيل بالوصول إلى هذه الملفات. وفي حالة إذا كان قرص أو الأقراص الخارجية مثل، يمكن أن يؤدي التلف أيضا إلى تلف الملفات أو المجلدات، أو عن طريق فصل القرص الخارجي بطريقة غير صحيحة. أما الطرق إصلاح، وهي المسح بحثا عن الفيروسات والبرامج الضارة لإصلاح الملفات التالفة في نظام تشغيل ويندوز 10 كخطوة الأولى. ولحذف الفيروسات، توجه إلى هذا الموقع. نقوم بتحميل النسخة المجانية من الموقع. اسم البرنامج Advanced System Protector. بعد التحميل والتسطيب بالطريقة الاعتيادية، ننتقل إلى البرنامج. نقرة بعد التشغيل، توجه إلى Infection Scan. ننتظر ليتم فحص جميع المجلدات والملفات أو برامج الضارة. بعد الانتهاء، نتوجه إلى كورونتين، ثم ستجد جميع الملفات المضرة أو الخبيثة في هذا القسم. ننقر على تشير هنا ثم الليت. بعدها نتوجه إلى الخطوة الثانية، وهي التوجه إلى أحد الملفات والنقر في لوحة المفاتيح على ويندوز ثم آب. توجه إلى ديس بي سي، وعلى أحد الأقراص نقر على الزر الأيمن ثم بروبريتي. اختار تولز ثم تشيك سكان درايفر، وننتظر حتى يتم فحص القرص. وهذا يعتمد على عدد الملفات أو البرامج المسطبة في قرص خاص بك. ثم كلاوز و أوكي، نخرج من الملف. ثم الخطوة الموالية، وهي التوجه إلى قناة البحث في ويندوز 10، ثم نكتب كنترول بانل، System and Security Administrative Tool، ونبحث على Windows Memory Diagnostic. نقرتان. هي الأفضل هو هذا. بعد النقر عليه، يتم إعادة تشغيل حاسوب وفحص جميع الملفات. حذاري أن تقوم بإغلاق حاسوب في هذه الخطوة. بعد النقر على Restart Now and Check for Problems، كما تلاحظون هناك خطوتان. إذا اكتشف أي خطأ سيعطيه كما هو مبين في الجملة الأولى باللون الأصفر. هنا يحذر ألا تغلق الحاسوب حيثما تتم العملية. انتظر قليلا.
انتهى الأمر، ندخل باسورد ثم انتر. أما الخطوة الرابعة تتجلى في موجه الأوامر CMD. توجه مباشرة إلى خانة البحث ثم نكتب CMD، وبالنقر كمسؤول عبر النقر بالزر الأيمن للفأرة أو من هنا نكتب الأمر التالي. نلصق الأمر التالي عبر النقر في البار العليا ثم بالزر الأيمن ثم إديت بيست. هنا يمكنك وضع القرص الذي به مشكل، مثلا إذا كان سي فنضع سي ونقطتان، إذا كان أو جي نفس الشيء ثم انتر. نقر على Y ثم انتر. في هذه الحالة يطلب منا إعادة تشغيل الحاسوب لإتمام العملية. ننقر على ويندوز ثم باور ورستارت. قد تأخذ الطريقة بعض الوقت على حسب سعة أو حجم الملفات والبرامج الموجودة على الويندوز. أتمنى أن تكون هذه الطرق حلا لمشكل خاص بك. إلى هنا إخواني وصلنا إلى نهاية الحلقة. أشكركم على المتابعة ودمتم دائما في رعاية الله.